يلا نبدأ يوم جديد من أيام رمضان. ده أول يوم لنا في البيت لأن احنا فطرنا امبارح بره، فأول ما هندخل المطبخ هنجهز عصيرنا. ده قمر الدين كنا بارلينه من الصبح. أول ما يبتدي الشغل هنضرب عصيرنا ونجهزه ونحطه في التلاجة. دي أول حاجة هنعملها. كده تمام. دي أول مهمة لأن ده أول حاجة بيفطروا عليها. هندخله التلاجة. يجي معانا حاجة تاني حاجة. تاني حاجة بعد العصير ده اللي هنفطر عليه طبعا. تاني حاجة هنجهزها معايا كيلو لبن دافي. نجهز زبادي السحور. كيلو لبن دافي. كل اللي انت محتاجاه زبدية واحدة، دي الخميرة بتاعته على الكيلو. كيلو اللبن عليه زبدية واحدة خميرة. طبعا احنا حاطين له زبدية من بره لان احنا لسه النهارده اول يوم بنعمل، ما عملناش امبارح. هنقلبها كويس جدا في اللبن مغلي. انا سبته لما بقى درجة حرارة الأوضة اهي. طبعا انا مصبنة ايديا 100 مرة وعاملة محلول بالديتول. هنا انا قلبت الزبدية فيه كويس اللي هي الخميرة. عشان ما حدش يتكلم، انا قلبت بمعلقة سيليكون، انما بعبي الزبادي بالكبشة الصغنونة دي ما بتربطش في اللبان. عشان انا اصلا بحب احافظ على حاجتي وانتي كمان اكيد. ده انا جريت لكم الفيديو شويه عشان ما اطولش عليكم. دي اخر واحده معانا. بس كده بنغطي. خلصنا الزبادي بتاعنا، هنحطه ونسيبه ونركنه بقى وننساه 4 ساعات ما يكون معانا جاهز. هوريكم نتيجته النهائية. يبقى كده عندنا الزبادي بتاع السحور. كده العصير اللي اول حاجة. هبتدي بقى في الاكل واكمل معاكم. عصير زبادي سحور فطار. هبدأ بقى اعمل المحشي والسمبوسة والبط. خليكم معايا في الفيديو التاني عشان ما اطولش عليكم تاني.